الابتسامة في لغة العرب والأمثال والحكم. قال الله تعالى: وأنه هو أضحك وأبكى. وقال تعالى: فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. ويقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم: تبسمك في وجه أخيك لك صدقة. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: إنكم لم تسعوا الناس بأموالكم، ولكن يسعهم منكم بسط الوجه وحسن الخلق. ويقول الإمام علي رضي الله عنه: البشاشة حبالة المودة. وقال إلي أبو ماضي: قال السماء كئيبة وتجهما. قلت: ابتسم يكفي التجهم في السماء. قال الصبا: ولا. فقلت له: ابتسم لن يرجع للأسف الصبا المتصرما. ويقول الفرزدق: يغضي حياء ويرضى من مهابته، فما يكلم إلا حين يبتسم. وقال المتنبي: تمر بك الأبطال كلما هزيمة، ووجهك وضاح وصفرك باسم. وقال أيضا: إذا رأيت نيوب الليث باردة فلا تظنن أن الليل سيبتسم. ويقول سفيان بن عيينة: بني، إن البر شيء هين، وجه طليق وكلام لين. وقال المتنبي: ولما صار ود الناس خبا، جزيت على ابتسام ابتسامي. وقال بعضهم: إذا كان الكريم عبوس وجه، فما أحلى البشاشة في البخيل. وقال بعضهم: وما اكتسب المحامد طالبوها، بمثل البشر والوجه الطليق. ويقول جون لوك: الوجه البشوش شمس ثانية. وقال أحمد أمين: انصر الابتسامات يمينا وشمالا على طول الطريق، فإنك لن تعود للسير فيه ثانية. ويقول بعضهم: ما تريد نيله بالإرهاب، يسهل عليك بلوغه بالابتسام. وقال آخر: البشاشة سيدة محترمة، تطلب ألا تغتمها أياد قذرة. وقال آخر: ليكن وجهك بساما وكلامك لينا، تكن أحب إلى الناس ممن يعطيهم الذهب والفضة. ويقولون في الأقوال الأمريكية: بالابتسام تزلل الصعاب. وقالوا في الحكم التايلاندية: الابتسام طريقك الأقصر إلى قلوب الآخرين. وقالوا في الأمثال الصينية: إذا كنت لا تستطيع الابتسام فلا تفتح دكانا. وقال بعضهم: يضحك كثيرا من يضحك أخيراً.